سمعتني اتكلم مع امي ولا شنو؟ لا، بس هو شاي، لازم تفتح ريقك بشاي. الله يخليك، مشكوره مشكوره، ما قصرت. مع السلامه يما، الحين اكلمك، الحين اكلمك. مع السلامه، مع السلامه. شاي الوالده حد عجيب، الله يخليها لكم ان شاء الله. تسمع اغاني؟ لا يبا، هي اغاني؟ الحين طلعوا لنا هذيلي الجماعه ويمسكونا، ما نبي اغاني. قول يلا يا معود، صدق كذب، حتى حفلات قاموا يسوون بالبصره. تسمع عراقي، كويتي؟ خلها عراقي، ما ابي الناس تعرف ان انا كويتي. ليش؟ يعني احنا نحب الاغاني الكويتيه. هذا ماجد المهندس؟ اي. الحين هذا عراقي ولا سعودي؟ مو مهم، المهم الفن عراقي. رد ذكي. سجاد، انت وين واصل في المدرسة؟ شو فيك؟